شكاك لأبعد الحدود ومسيطر وعايز يمشي رأيه، حس بالتهديد منك، كان حابب يقرب لك عشان خاطر يكسبك لصفه، عشان يضمن ان انتي ما تشكليش عليه اي خطر بتحليلاتك النفسية. غيره مشاعره قوية بس مبهمة على الرغم من انه واضح. كل حاجة فيه مبهمة على الرغم من وضوح. ما بيحبش يعرف اي حاجة عنه. بيخاف جدا من الناس الغريبة عليه. بيخاف يدخل اي حد عادي حياته. يمكن يكون بيحب يمسك زلال على الناس. بيحب نفسه جدا بس مش دايما بيثق فيه. حابب حياته بس بيقابل دايما ناس كتير تكرهه فيه. عايز يعيش بس في نفس الوقت بيدور على اللي يحبه من قلبه. ما عندوش استعداد يخسر اي حد بيحبه من جواه، بس ما عندوش القدرة ان هو يبين اللي قدامه انه بيحبه لدرجة انه مجنون بيه. عنده مشكلة كبيرة جدا لو بين اللي قدامه انه هو مجنون بيه، عشان خايف يضعف. ما بيحبش يبان ضعيف. ما بيحبش يبان ضعيف قدام البنات. عنده يموت ولا انه يبان ضعيف قدام اي بنت. هو ما بيبكيش على بنت. ما ينفعش يبان قدام اي بنت ان هو محتاجها مهما كان هيموت عليها. لازم يبين لها ان هي مش ملهاش تأثير عنده. قوي جدا وكاريزما عالية. وايه تاني مش سهل انه يسكت على اي حاجة غلط بيشوفها، ومش سهل يعدي اي مواقف قدامه. ما يقدرش يتحمل فكرة ان المرأة تتعذب او تتهان قدامه. بيحب نفسه بس بيخاف عليه. بيحب يساعد اللي حواليه بس كتير بيتحط في مواقف انه يضطر يضحي بنفسه عشان. بيحب يبقى بيساعد الناس عامل زي ايه. بيحب يبقى بيساعد وخبيث وبيحس بالذنب لما ما بيعملش كده. شبهي بالظبط. قوي جبار عنيد عصبي. يتفاعل بالحياة وعنده قدرة جبارة على انه يخلي اللي قدامه يضحك او يفرح او يبقى مرتاح ومطمن في نفس الوقت. مش سهل ان اي حد يوصل اللي في دماغه. استحالة تعرف تحركاته. استحالة كمان تعرف هو عايز يعمل ايه. مفاجئ. بيحب يفاجئ اللي قدامه بكل الطرق. واعدائه بيترصد لهم بكل طاقته. احيانا بيسيبهم واحيانا بيوقعهم في شر عرض. ما بيسمعش لحد ان هو يأذيه. اي محاولة بتنتهي بالفشل. اسلوبه وشخصيته بتبين اللي قدامه كده طول الوقت. لو فكرت ان انت تأذيني او تضايقني هزعلك. ودايما كلامه للبنات على الرغم من انه بيحب. طيب جدا وجدع جدا بس بيتخدع بسهولة جدا. ده الشاب اللي ممكن اي بنت تضحك عليه وتتجوزه وتلبسه فيه. عنده استعداد يقف جنب اي بنت في اي ظروف ويعمل المستحيل عشان بس ما يجوزهاش. يعني هو صاحب جدع جدا لأقصى درجة. بس عشان يبقى زوج دي مش سهل. مش سهل اي حد يبقى في بيته وعلى فيه. صعب انه يزني مع البنات بس مش مستحيل. ممكن تسمع عنه اي حاجة وحشة. انه ضرب حد زعق حد وممكن تتفاجئ بكارثة انه قتل حد. بس غالبا هيقتل دفاعا عن النفس او دفاعا عن شرف بنت. استحالة تسمع ان هو اذى بنت باي حال من الاحوال. صعب ان يكون سبب لدمعة بنت.
صعب ان هو يوجع المرأة، عنده يتوجع 100 مرة ولا انه يوجع المرأة حتى لو كانت هي وجعه. بيصعب عليه البنات بطريقة مش طبيعية. انت ممكن تسمع ان هو اتخانق، زعق، شتم، ضرب، عور، سجن، بلطج على حد، كسر له مكانه، اذى حد، زعل حد، اتخانق مع حد. لكن استحالة تسمع ان هو نام مع بنته وسابها او زنى ببنت. دي المعلومة الوحيدة اللي خلتني اتعلق بيه قوي. صعب انه يفكر في تفكير زي ده، وصعب حتى لو ضعف وعمل كده انه يأذيها. صعب انه يكون وحش معاها، يبقى مصدر تهديد ليها، يأذيها في حياتها او في سمعتها. ممكن تضغط عليه بكل الطرق عشان تاخد البنت اللي معاه، عشان تأذيها، وهو يقف يموت ويقولك لا. ممكن يتعرض للضرب بأي شكل ويخش يحمي بكل الطرق، حتى لو عارف انه هيموت، بس هيخش يموت وهو بيحمي، مش بإيده. البنات بالذات شخصية صعبة وصلبة جدا، يخلي أي حد في الدنيا يحترمه حتى أعدائه. أخلاق عالية، قلب مفتوح، بيساعد الجميع. تحس ان هو عامل شبه الزعيم، يطبطب على الكل، يقف جنب الكل، يحب الكل ويخاف على الكل ويبقى رئيس الكل، يدعم الكل ويقف جنب الكل ويحل مشاكل الكل من الصغير للكبير. تحسه في وسط اصحابه الزعيم، في وسط عيلته القائد، في بيته لزوجته القائد، وسط اي شلة القائد، وسط اي جهة بيتعامل معاها الرئيس، في شغله برضه هو القائد. ودي احيانا بيعمل له مشاكل، انه عايز يبقى هو القائد في كل حاجة، خصوصا الحاجات اللي تخصه. عشان كده ما بيعجبش حد، ما ينفعش يمشي ورا اي حد وخلاص، ما ينفعش حد يمشي. شخصية زيه، شهرة وفلوس، ممكن يعرضوا ل100 دلوقتي. المفاجأة انه يبقى سهل الوصول لي، او يمكن عشان حاببني انا اختارني انا يقرب لي. ما فهمتش معنى انا اللي قرب لي. يمكن عشان انا استاهل اتحب، او يمكن عشان هو سمع اللي بقوله فصعبت عليه، حب يطيب بخاطري. بس لما لقاني بتكلم في الموضوع عن قرب قوي، ويمكن ما كانش مصدق ان بقوله، كان فاكر ان انا بقول الكلام عشان الترند. صعب انه يتحمل المسؤولية دي، انا عذراه ومش عايزة منه حاجة. انا عايزة افضل احبه بس.